خيال. ريت احلى شيء ال close. ايه، وبعدين نرجع بناخذ لقطة للبحر، واذ بيطلع منه بنت رائعة الجمال على شكل حورية البحر. طبعا هي بتكون 10 يعني دقائق بكون عندكم. ايه، وبيركض عليها حسام. طيب، وهون بيعانقها وبيضمها. لا لا، ما بيعانقها، ما بيعانق، ما في عناق. لغيتوها العبطة يعني؟ هلا سمعنا، خلينا نفهم من نانا. نانا احكي. بقرب بيسلم عليها بصفحة، ولا لا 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 شو ما بصفحة، ما ايه ايه بس ايه ايه بس نظرات، نظرات بريئة، يعني احنا ما بدنا نظرات جريئة. شو هذا يا انسي نانا؟ شو المسخرة هاي؟ لا مش مسخرة، صدقني والله دراميا بتزبط أكثر، يعني هو في أهم من لغة العيون. شو لغة العيون؟ شو هالكليب هذا صار؟ بعدين ناخذ لقطة لحسام نايم بأوضة النوم. لا لا مش نايم بأوضة النوم، ايه نايم على الصوفة، صوفة بالصالون. وإذ بيوعى فجأة من حلمه. وبتفوت ميديا، بتفوت ميديا من الأوضة، لابسة ايه لابسة عباية طويلة. عباية؟ لك تعال شباب، عباية عباية فيديو كليب وعباية، شو هال يا اختي؟ لا لا ما بيصير، لا إذا سمحت. لا شو نص كم؟ انا ما بلبس عباية الا كم طويل مع القفازات حتى. ايه معلش ميدو، اساسا الكم الطويل استر واحلى. لك شو بكون يا جماعة؟ انتم شو بكون؟ بعمركم مو شايفين فيديو كليب؟ والله انا حاسس حالي عم اخرج ندوة. مسيو روجيه، ما نحن هون الضربة تبعنا، نحن بدنا نعمل إخراج لشيء منه مألوف، بدنا نصور فيديو كليب محافظ، يعني نخلي الناس تحكي فيه. محافظ؟ محافظ؟ فيديو كليب محافظ؟ سمعان بهالمصطلح أنت؟ never never never، هي بدعة جديدة مسيو روجيه، ما حدا سمعان فيه. ليك لك شغله، محافظ مو محافظ، ميديا رح تلبس خيشه، تلبس حورية البحر، تلبس اي شيء. الكليب رح اخرجه، يعني رح اخرجه. Excuse me على المقاطعة، يا welcome، اهلين انسه ليان، حابين تاكلوا ولا تشربوا؟ العزيمة لسه قائمة ما هيك؟ هي طبعا طبعا انا اللي عازمتك اليوم. اسمع يا اخي، وميان اسمع، filet poivre done. لا يا اخي well done، يعني تكون صح كثير. وبدي سلطة سويسرية وسلطة فرنسية وسلطة روسية، وبدي.